واش عارفين شكون هي البنت اللي دارت ال buzz في المغرب دابا؟ بزاف كيهضروا عليها، ولكن القصة ديالها ماشي بحال اي قصة. ملاك كريميدين فنانة شابة خرجت على المألوف، ما عندهاش لا بهرجة لا حوايج غالية لا موسيقى مصنوعة في المعامل. هي اختارت طريق صعيب، طريق الصدق والإحساس. تصوروا معايا بنت صغيرة صوتها كيدوي بالمشاعر، كتطلع فوق الخشبة وكتخلي الناس يبكيو ويتفرجوا فيها مصدومين. هادشي خلاها تربح جائزة كبيرة في مسابقة ديال المواهب، ومن تما ولات حديث الساعة، والاسم ديالها كيضوي في السوشيال ميديا بحال النار في الهشيم. اليوم كاملين كيسولوا شنو هو السر ديال ملاك كريميدين، واش غادي تبقى محافظة على هاد الصدق وهاد النقاء، ولا غادي يجرها عالم الشهرة والفلوس؟ الزمن بوحده هو اللي غادي يجاوب. اما دابا ملاك كريميدين هي الايقونة الجديدة اللي كتخلي الموسيقى المغربية ترجع تلمع بالصدق والاحساس. نتوما شنو هو الرأي ديالكم في هاد المغنية الشابة؟ ما في الكون.